بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله. ما شاء الله. سيقولون لله. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. ما شاء الله يا محمد. ما شاء الله. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. بارك الله. سيقولون لله قل أفلا تذكرون.
سيقولون لله قل أفلا تتقون قل
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. صدق ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله عما يصفون ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله ما شاء الله. حياك الله يا أستاذ حياك الله. سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون فتعالى عما يشركون فتعالى عما يشركون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون الله أكبر الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد لا أقسم بهذا